السلام عليكم. شكون فيكم زقينقة؟ تا هو باباك الله يرحمه ويوسع عليه. الكلمة التالية اللي هدرها جبد اسمك وهدر وقال زقينقة وليدي اتهلا في روحك. هذه الكلمة الأخيرة. درنا كاع مجهودنا أنا والطاقم الطبي، حتى الممرضين بذلوا قصارى جهدهم. الله غالب، الله يرحمه، ربي دا امانته، الله يرحمه ويعطيكم الصبر ان شاء الله. هذا واش نجم، ربي يخليكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله. عجوزي كنحلم يا زين يا سيدي ما عطيني في الظلمة. الطبيب قول والله مات بابا يا ربي، قول والله احلف احلف يا حبابك احلف، ما تخلينيش هكا في حيرة، ما تخلينيش يا رب. اللي ما خليتني يا بابا، اللي ما خليتني عطيتك compresse خلايا نعطيني الطبيب، اللي ما خلاني بابا، لمن؟ شكون اللي بيا الحيوانات؟ شكون اللي بيا قطوطة ياكلوني يا بابا؟ يا بابا علاه، والله ما عاق عليكم، علاه يا خويا علاه. شكون عطيني المصروف مع صباح الاستقامة ونوض على 11 وقهوتي وخاني وكذا، اللي ما خليتني يا بابا. دوك يتكوبي كلش، دوك يجو خاوتي ياكلوني يا رب، هذوك اللي حيجي في فرنسا علاه يا بابا. والله ما حق عليكم يا خويا، تشوفي ولا بعد دقيقة تالية يا خويا علاه يا ربي. بابا يا بابا يا بابا، لا عصا الله يخليك يا بابا يا بابا يا رب. عجوزي كنحلم يا زين يا سيدي ما عطيني في الظلمة. انهض انهض انهض، هذه بليغة ولا غير تولي على وجهك يا وجه البخس؟ ها تبكي على ذابك، ها تبكي على ذابك الفلام وكذا والمدهش تاعك. هذه بالعين كاع باش تدي لي الصرميه وتبقى تصرف وكذا والسهرات مع اصحابك وتنوض على 11 وتخلص لهم الكرواسه والحليب وكذا، ما نعرفكش يجوا خالتك هذو كاع فلام. انهض انهض، اني خمج لك في الوجه تاعك، انهض.